بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هشرح استنتاج المسقط الثالث للقطعة دي. عندنا هنا بليت بطول 30 وارتفاع 270، وعندنا اسطوانة بارزة قطر 90 و 40 70 ناقص 30 40 20 و20 بارزة 20 و20، وعندنا بليت تاني تحت بارتفاع 100 وبعرض 240، جواه اسطوانة بارزة فاي 60، اسطوانة هنا تانية فاي 60، وجواه اسطوانة مفرغة فاي 30، اسطوانة مفرغة تانية فاي 30. نبدأ نستنتج المسقط الثالث للقطعة دي. اوكي، وده خط بداية البليت، بعرض 60 و60 120، نلف ده كده سيركل، تانجنت تانجنت ريديوس، نماس نص قطر وليكن 200 تمام، وقلنا العرض 120 يبقى اوفست 120 وقمتين عشان هنسكن سيركل تمام. ادي البليت بتاعته تمام. ادي البروز ده بارز ب 20 من كل جنب، والبروز ده بقطر 90 يبقى ايه 60 ناقص 45 يبقى 15، يبقى اوفست من هنا 15 150 عشان هنسكل لغاية هنا تريم تريم. بدايته وقطر 90 واوفست 900 تمام، وجواها اسطوانة مفرغة بقطر 40 20 و20، لاين في السنتر اهو، السنتر لاين 20 و20 حوالين السنتر لان الفاي 40 اوفست اوكي. نكمل من اول الاسطوانة لاخر الاسطوانة ماتش
ماشي. متش السنتر لاين. نبدأ نستنتج البليت اللي تحت. هرسم راي حدود البليت بطول 240. البليت ده على بعد نهايته على بعد 75 من السنتر لاين، وده العرض لأن السايد فيو عرض في ارتفاع. العرض يجي هنا يلف، ناخد من هنا 75. ادي نهاية البليت بتاعنا. تمام. والبليت ثيكنس 30 اوفست. تمام. نبدأ نستنتج الاسطوانة البارزة A. بارزة بمقدار 40 ناقص 30 يعني 10 اوفست. تريم تريم انه من هنا لهنا لا يمكن هيعدي الخطين دول، ومن اول البليت نعمل تريم لغاية اخر البليت. تريم نمسح الخط ده والخط ده ان هما اسطوانة احمى في البليت. ماشي. والخط ده والخط ده. نستنتج الاسطوانة المفرغة. نمسح الخط ده. من أول البليت لآخره. يبقى تريم من هنا. تريم من هنا. ماتش. تريم لأن البليت داخل جوه البليت ده، فبالتالي مش مفيش خط هنا، مفيش مستوى هنا. كده يبقى انتهى استنتاج المسقط التاني. رسمت القطعة 3D اهي. ادي البليت من الاسطوانة البارزة والاسطوانة المفرغة، وادي البليت بالاسطوانة البارزة والمفرغة. ادي كده اهو. ده كده الاليفيشن السايد فيو اهو. البلان ده ادي البلان اهو. ادي القطعة اهي. اهي ده البلان، وادي السايد فيو، وادي الاليفيشن. لو عجبك الفيديو اضغط لايك واشترك في القناة وفعل الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.